الله. السلام عليكم بناتي وليداتي صحاباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم قد خالتكم خديجة تقدم لكم القرص وشنيك ان شاء الله باذن الله. انا درت شوية ديال الجنجلان والنافع وهذه معلقه ديال الزبدة زايدة نديرها مع زلافه وندير عليها شوية الحليب وندير النص ديال الحليب القرص ونص ديال الحليب الشنيك وجاية زلافه معمره ديال سنيده، راه درت الجنجلان والنافع. شحال تقريبا ديال الزنجلان وشحال تقريبا جوج معلقات كبار ديال الجنجلان وجوج معلقات كبار ديال النافع والزيت زلافه ما عمراش. هنا الزيت. هذا راه القرص. لا، القرص. عطيني الخميره مريم. معلقه ديال الخميره. غنديرو الخميره، درنا غير شوية معصر. هنا غنديرو تاني خميره، ها هي معلقه ما كاملاش. الحليب دافي مع الزبدة باش هذيك الخميره تذوب لينا شوية. تفاعل، تتفاعل. عطيني الزهر، المزهر تيجي زوين الريحة ديالو داك الخل. تعطي مذاق زوين. نشوف الكاس شوية ديال الخل. تقريبا معلقه كبيرة امي. الملح. ولا امي؟ اه. الملحة. مليحة. شوية ديال الزبدة نديروها. غدير هنايا. هنا. نديرو واحد جوج بيضات هنايا. شتي امي راه لعباتني جوج الماراطون. بيضات هنايا. دابا الكاميرا تنديرها هنا وتنديرها من الليل شي غديرها. شوية ديال الليمون. هنا. هنايا شوية النكهة ديال الليمون، انا بغيت اللي بغا وصافي. اختيارية. صياريه، اللي بغا وصافي، البنه وصافي. صافي، دابا انا درت هنايا الخميره والملحه هذا راه نزيد شوية الحليب هنايا، وهذا الحليب نخليوه هنايا نبدا نعجنهم ان شاء الله وغنكمل بالماء. غتجمعيها بالحليب وغادي تكملي بالماء. اييه. ان شاء الله نجمعوها باش ثاني نجمعوا اخرى. اه، ان شاء الله. ديري انت الخميره، خميره الحلوة. خمارة، شحال ديري من خمارة؟ غندير جوج بغاني وجوج خمارة هنا في الكرس. نبدلو الماء والسكر على حساب المذاق، على حساب الحلاوه، كل واحد كيفاش. وتنجمعوها ان شاء الله ونرجع لكم. شوف، ها واحد شوية ماشي بزاف، ها شوية الخل، السنيده باقي ما درتهاش. على حساب الذوق، انا تندير بلا عبار. واحد الفانيلا، بحال الخماره، شوية ديال الملحة. صافي، ونزيدو هاد الحليب ونكملو بالماء. السيطرو ديال الحليب فرقناهم على جوج الهي وهنايا. كاين دابا هذا ما درتيش فيه الزرارع عمر؟ لا. الزرارع درتي غير في القرص. فيه النكهة ديال الليمون وقشوط الليمون. وتقريبا فيه نفس المقادير، ما فيش غير الزرارع. المقادير هادشي اللي كاين. نجمعها ان شاء الله بحال العجينة الاخرى. ونرجعوا لكم ان شاء الله. ها هي درنا دابا هادي العجينة، خلينا شوية خفيفة، وديال القرص ها هي حتى هي ما تنديرهاش خفيفة انا بزاف، تنخليها واحد شوية خفيفة، غير واحد شوية واقفة. دابا نخليهم يترخاو، نغطيهم بميكا ونخليهم يترخاو. نحطوهم بجوج في المليكه يرتقاو شويه ونرجعو. ها هو دابا بنياتي، ها هو الطرخه. دابا احنا دابا نقرصو ان شاء الله. هذا راه القرص. الطاوه، بالنسبه للطاوه دهنتيها امي؟ مدهونه، هو طلع شويه. انا ما تنديروش خفيف بزاف انايا. تبارك الله على الوالده. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. سرقتي لنا تقرميله في الغابه. اه، مسوسه. مش ما عمرك ما سرق. إيه، سوري ال tension، السلام عليكم. يا قلتي الملحه مضره. ما كاين لا problème لا والو. قلتي الملحه مضره. ولكن الجوع راه تاكل اي حاجه. ها بالعكس، هي اللي تدير الجوع. عندي العطش على الجوع. تياكلوها هما اللي تيديروا الريجيم. انا ما عندي ريجيم. oui. درا. ياك؟ ما تاكلوش الخبز. بحال هاد الا جاك الجوع هي صاحبتي. خرج لها الطبيب تاكل غير درا، صح. ما تاكلش الخبز. كل واحد الله يشافيه. اللهم امين. يا ربي. الله يشافي جميع مرضى المسلمين اجمعين. يشافي كاع جميع المسلمين اجمعين. امين. وارحم اموات المسلمين ان شاء الله. يا يا ربي. رب امين. وانصر فلسطين باذن الله. اللهم امين يا رب، يا ربي وينصرهم نصرا عزيزا. يا رب آمين. نذكرهم الله. نخليهم دابا يترخاو، عاد نطلقهم، نخليهم تاني يخمروا، عاد ندهنوهم بالبيض وبالجلجلان ان شاء الله. ها هو الزيت ديالنا، ها هو يخمر، فغادي نقرصو. ها هو كيما قرصنا هذا، خليني شويه خفيف. تا هو ان شاء الله يخمر تا هو. هو يا نخليوه غير هكا. ما تقرصيش؟ ما نقرصوش، لا، ويبقى هكايا. يبقى هكا. ما تيحبش يكبرتها، نقص منها شويه يجي مقاد. باش ما نقرصوش هكا. كاين اللي تيعبروا ماما في الميزان. واه، حنا تنديروها. تديري عينك ميزان. انا مزيان هكا تندير، ما تنعرفش لهداك الشيء الاخر. عندي عاد شي عاني انا. ديري داكشي ديال بكري. لا المقادير واش عاد تنقدروا نديروا صافي. ورا البنه في دوك. هذا تيجي الوليدات. الليمون داكشي تيجي. فيه شويه مذاق زوين صراحه. يجي غزال. البارح كانت الحراره. الحرارة حتى اليوم راه كاين الحرارة. اليوم كانت الحراره وشويه الجو يتبدل. شوية غيام شوية شمس، ايوا الحمد لله. والحمد لله، مرة هكا ومرة هكا. ديال الدنيا. داكشي اللي كاين. ما تبقى غدا امي هكايا شويه ان شاء الله ونرجع لكم. ان شاء الله، ان شاء الله بيوسف بالمش بالليمون. وهذا نتمنى يعجبكم ان شاء الله. نغطيو دابا ان شاء الله يخمر ونرجعوا معاكم. ترخاو، احنا دابا تنطرقوهم وعاد نخليهم يزيدوا يخمروا شويه، عاد ندهنوهم ان شاء الله. تهبطيهم شويه كم؟ اي شويه. وعاد تغطيهم عاوتاني يخمروا عاد عاد تدهنيهم. يخمروا شويه وعاد ندهنوهم بالبيض وندير عليهم الجلجلان، وعاد نمشي تاني للبريوش تاني تا هما ترخاو شويه تاني ونمشي لهم تاني. ان شاء الله. بنياتي، بيضه كامله، صفر بيضه، وشويه السكافي وشويه الخل، صافي، وفانيلا، صافي. تنضربوا هذا الشيء، خميشه فانيلا ونسكافيه. تندهنو دابا، ندهنو دابا ان شاء الله. غديني امي عاد تقطعيه. اييه، غندير مقص. المقص. وانتم معنا تشوفوا الطريقة ان شاء الله. نديرو ليه سنيده. تكمل غير الدهن ونرجع لكم. نتوما كما تتشوفوا هنا راه دهناتهم بالبيض وتقطعوهم من الفوق بالمقص. تنقطعو دابا بالمقص باش ندير ليه سنيده. غتبقاي غادا بهاد الطريقه. اييه. نتوما كما تشوفوا غتبقاي غادا بهاد الطريقة تتكمل ان شاء الله ونوريكم الطريقة الاخرى. ندير سنيده. تبارك الله عليك الوليده. الله يبارك فيك. يعطيك الصحه. بصحتكم، بالصحة والراحه. هاد ملي تديرهم الوالدة تيجيو زوينين، ومنين تديرهم مريم اختي تيجيو مدقصين، ما فهمتش. يعني السر كاين في يدين الوالدين، تيعرفوا. صافي، درنا لهم كاملين دابا. غادي للفران، غادي نديو قريشلاس ديالنا. ديال الزنقة تيجيو زوينين. الوالدة حتى هي هازه، تيجيو زوينين. واخا عندنا الفران، بغينا نمشيو للفران ديال الزنقه. قول لي اسمح محمد وقتاش نرجعو. وقف على جو بنياتي، ها ديما مخضره الربيع. مخضره. ايوا اييه، ايوا انت الربيع الحمد لله تيشرح القلب. الحمد لله. تعجبني انا هادشي. الحمد لله. والله لا تعجبني بنياتي، والله مع عينيا تيضروني مع الصهد، هاد الوقيته تيترخفوا عليا عينيا. ايوا الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله والشكر لله بنياتي. من هنا نص ساعة نتلاقاو معاكم. الفران زوين، الفران احسن من الفران ديال الدار، شوية تيخسرهم ليا. انا هما تنجيبهم من الفران. انا واحد نص ساعة ونتلاقاو معكم. ان شاء الله. حنا دابا خرجنا من الفران، تيبان تيشهي، تيبان زوين امي. القرص ها هو. ها امي. القرص ديالها. هزه الطاوه صغيرة. صغيره. وتنقول لها سمحي لينا. ماشي مشكل بنتي. تنبغيوهاش الصراحه. ماشي مشكل. ها هما بنياتي، ها هما دابا هما طابو، حنا يلا جبناهم من الفران، هانتوما. يجيو زوينين. جو زوين، ماشي زوين، خفاف خفاف بنياتي. وهادو يجي فيهم المذاق ديال الليمون، تيجيو واعرين. زوينين واعرين، ها فهمت، واعرين ديال الليمون. يجيو زوينين الصراحه. حمرين زوينين. نتمناو ينالوا الاعجاب ديالكم. بالصحة والراحة. الصحة والراحه. والسلام عليكم، ان شاء الله حتى المرة اخرى ان شاء الله نقدم لكم شي حاجة ثانية زوينة ان شاء الله اللي تعجبكم. سلام بنياتي.